السلام عليكم، مرحبا بكم معايا طبعا على قناتي وقناتكم اللي هي جميلة بريستيج. فيديو جديد وانيق وراقي. ونشارك معكم هذا القفيطين هذا ديال مولاتو. صراحة هي cliente fidèle عندي، يعني من نهار بدات جميلة بريستيج وهي مع جميلة بريستيج. شوفوا لي هذا الصاص، شوفوا لي هذا الطرز الرباطي كيفاش جا غزال، شوفوا تناسق الالوان. صراحة هي خلات لي الاختيار ديال كل شيء، وهذا النوع ديال ال clients صراحة هما اللي كيخليوني نكون مبرزطه مع ال pièces بزاف. شوفوا لي الراندا كيفاش هبطت فيه حتى لتحت. هاد الراندا كل واحد كيفاش كيسميها، شي كيقول لها مشبك، شي كيقول لها محبوكه، شي كيقول لها rose، كل واحد وكيفاش اختاروا لها السمية اللي بغيتو نتوما. طبعا جاو اللوينات زوينين كما قلت لكم، ومولاتها تبارك الله ما شاء الله راه يعني طويلة في الطول. كما كتشوفوا هاد الثوب هذا راه drap de soie، هذا drap de soie اللي كيكون يعني deux faces. صراحة فيه هو زوين، واخا فيه المشكل ديال الماء ولكن زوين. شوفوا معايا، اختارت انها بغات الطرز حتى في الجنب كما كتشوفوا، ها هو، وفيه سنينات الراندا. طبعا pièce كلها راندا ومونتاج راندا، يعني كلها خدمة ديال اليد. شوفوا معايا كذلك انا اختاريت انني ندير ليها الحزام ديالو، خدمة ديال المعلم طبعا، يعني ماشي خدمة سواقيه كما كنشوفوا. كنتمناو تبارطاجيو الفيديو وتخليو لي تعاليقكم، يعني كما نوصلت لكم في الانستغرام ان القناة كيجيها ال signal في القناه، يعني ما عرفت شنو المشكل اللي فيها صراحه. فكنتمنى تخليو لي التعاليق، les likes، تبارطاجيو القناة ديالي اكثر واكثر، وشكرا. وطبعا بغيت نشارك معكم هذا القفيطين هذا بالصحة والراحة لمولاتو، وكتستاهل لانها فعلا حتى هي قلبا وقالبا غزاله. كانت معكم جميلة بريستيج على قناتي وقناتكم.